الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل النفاق والمنافقين، وأذل الظلم والظالمين. اللهم عليك بأعداء الدين من الكفرة والملحدين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم إنا نعوذ بك مما استعاذك به عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن
شمائلنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا بل لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام اللهم احفظنا واحفظ إيماننا وديارنا وأموالنا وأعراضنا يا حفيظ يا منان يا حفيظ يا منان يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم وفقنا إلى قيام ليلة القدر اللهم وفقنا إلى قيام ليلة القدر اللهم اجعلنا فيها من عتقائك من النار اللهم أجرنا من النار اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل ونسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا غياث المستغيثين أغثنا وصلى الله على النبي وعلى آله وصحبه أجمعين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله